شايفين شلون مقرمشات من برا طرايا من جوا. شوفوا لي هالمنظر. اهلا ومرحبتين يا اكابر. اليوم بدنا نحضر الشعيبيات بالقشطه. طبعا اول شيء يا اكابر بتحضير الشعيبيات لازم يكون عندنا قطر جاهز. القطر عياره 5 كاسات سكر، 3 كاسات مي، كاستين ونص بيشتغل. بس غلو نص معلقه صغيره ملح الليمون، بنعير عليهم 7-8 دقائق وبنطفي النار يفقوا يبردوا. بعدها نبدا تحضير الشعيبيات. هون عندي يا اكابر كيلو طحين متعدد الاستخدامات، بضيف عليه مقدار معلقه صغيره ممسوحه كربونات، مقدار 4 معالق اكل قطر، بصب عليهم شويه مي. هون عندي 3 كاسات مي، والطحين اذا بدنا نعيره بالكاسه 10 كاسات على 3 كاسات مي. طبعا بنعبي الطحين على راحته، ما بنضغطه بالكاسه، بنعبي على راحته. بنصب شويه مي وبندوب هون الكربونات، بنقلب بحيث الكربونات تدوب. هلا بعد ما دابت عنا الكربونات بنخلي الطحين يترطب. نحن هلا مرحله بدنا نلم الطحين، ما بدنا نعجنه، بدنا نلمه. نعمل هيك فتحة دائرية، دائرة كبيرة بهذا الشكل، ونصب المي. هلا انتوا لا تصبوا المي كلها، عيفوا ربع كاسة احتياط، بس انا عياري بشتغل عليه دائما متأكد منه. بلم الطحين بجمعه بهذا الشكل، تقليب خفيف، ما هو عجين، تقليب ترطيب. شايفين ترطيب. بلم الطحين هلا بجمعه بهذا الشكل. هلا بجمع معي بكل سهولة شوي شوي. بفتحه بهذا الشكل، برجع بلفه رول. بلم الطحين على الطاولة أو على البلاطة بهذا الشكل. برجع مرة تانية كمان هيك بكرر العملية. شايفين هلا بفتح وبلف، بفتح وبلف هيك يا كبير. بعد ما لميت الطحين شايفين بهذا الشكل. هلا على مرتين بس، بفتح بلف بس مرتين. شايفين لساته خشن، شايفين شقفة وحدة، قطعة وحدة. كمان مرة. هلا بندورها سيرول نوعا ما قدر الامكان يكون متناسق. هلا بنغطيها وبنتركها ربع ساعة ترتاح بهذا الشكل. نغطيها مظبوط، ما بدنا يدخل هواء نهائيا. شايفين ربع ساعة. هلا يا كابر بناخذ العجينة ندورها بهذا الشكل بحيث تطول معنا. شايفين ندور وبنفتح.
هي يا كابر بتطلع تقريبا 18 قطعة أو 17 قطعة شعبيات الكيلو الطحين. هلا يا كابر بنقطعها بهذا الشكل. بسم الله. شايفين؟ هلا بنطبقهم هون. بوقت التطبيق اللي بنشوفها كبيرة كتير بنقص منها شوي، ما في مشكلة. شايفين؟ 18 قطعة. شايفين؟ 18 قطعة. كمان هلا بنغطيهم. بشكل عام العجين أي مرحلة بدنا نشتغلها بدنا نريح ربع ساعة. هلا بنحضر الزبدة. هلا يا كابر أنا بدي آخذ نص كيلو زبدة. وأضيف عليها شوية سمنة تقريبا 50 جرام. بنشوف يزيد منها أو ما يزيد. هاي مقدار معلقتين سمنة. وإذا بدي أطعمهم بالسمن العربي بطعمهم بهذا الشكل. هلا بندعك السمنة مع الزبدة. لازم يكونوا بحرارة الغرفة، بحرارة المطبخ مشان يندعكوا. هلا هيك تجانست مع بعضها بلمها. هاي عنا الزبدة جاهزة. هلا بما انه ايدينا ملوثة وزفرة ناخذ الصواني اللي نشتغل فيها وندهنها سمنة. هون بدي استعمل هدول الصواني لانه هدول اصغر شيء عندي. تستعملوا صواني مدورة افضل من هدول. كمان باخذ شوية سمنة بدهن البلاطة محل ما اشتغل مشان ما تعذبني. هلا ركزوا معي. بناخذ كيس. هاي عشان الطريقة تريحكم. نحط كيس هون. شايفين؟ هلا بناخذ القطعة بهذا الشكل. نضغطها هيك بحيث تصير اسطوانية. ناخذ الشوبك مدهون سمنة. شايفين؟ بنفتح بهذا الشكل. ما تفتحوا كتير، ما في داعي. شايفين؟ الشكل هيك دائري بيشتغل معنا. ناخذ زبدة بهذا الشكل مقدار معلقة. نقفلها بعضها مسكرة. نفضي منها الهواء. ناخده شدة بسيطة. نصفها هون فوق الكيس. ناخد زبدة بهذا الشكل. كمان شدة بسيطة ونتصفى قدامها بهذا الشكل. شايفين؟ صارت وحدة لهون وحدة لهون. ندهن الطاولة. هي الطاولة نفسها تتلوث زبدة بس بندهنها هيك عشان العجين يفتح معنا. شايفين؟ هلا بصفي هاي الطريقة لوقت ما اخلص. بخلص هون وبرجع لكم. بعد ما خلصت تسمين شايفين كيس قالبه بهذا الشكل. شايفين؟ باخدهم هيك طبقة كاملة بقلبه. هلا بتركهم نص ساعة. شايفين هاي الزبدة انتو استعملوا للكيلو الطحين قالب ونص زبدة معلقتين سمنة بطلع معكم قد بقد. نص ساعة تركوهم 3/4 ساعة. إذا شوب نص ساعة بكفي. إذا الجو معتدل 3/4 ساعة. هلا بالمرحلة الجاي بنلفهم بنورقهم. هلا يا كابر بعد ما تركتهم ارتاحوا هلا بناخذ بهذا الشكل. بسم الله. شايفين؟
ناخذها هيك بهذا الشكل، بنلف. شايفين؟ بنشد بنلف، بنشد بنلف، مشان تصير مشان ما تطلع معنا رخوة. شايفين؟ بهذا الشكل. هلا نضغطها هيك. هي الشعيرية. شايفين؟ هلا بناخذ نقطة زبدة، محل ما نصفن ندهن. بهذا الشكل. وحدة معلش على مهلي، عميت مهلي بهذا الشكل. شايفين؟ بنلفه هيك، شد لفه. إذا شفنا محل سميك بنشده. بهذا الشكل ونضبه بهذا الشكل. هاي هي التوريق بهذا الشكل. شايفين؟ هلا بلفهم وبرجع لكم. بس طبعا بدنا نغطيهم، يعني خاصة هلا إذا واحد عم بحضر أول مرة بتكون إيده بطيئة شوي بينشفوا. بس هيك لفيته 2 3 غطوا هيك بهذا الشكل. بتصفوا بتغطوا لوقت ما نخلص. يا كابر بعد ما لفيت العجين تركته ربع ساعة. هلا بدي أشكلهم. هون عندي القشطة، طريقتها موجودة، منزلها مرتين. أنا منزلها على التيك توك ومنزلها فيديو حلاوة الجبن. باخذ اللي اشتغلتهم أول شي. شايفين؟ هلا بإصبعتي هي طبعا هون دهنت سمنة وشغلت الفرن. شايفين؟ بكرسها هيك بهذا الشكل. هلا بسكر هي، بسكر هي هيك، بسكرهم هيك على بعض. شايفين؟ وبك لازم يكون مدهون مشان ما يقطع معنا العجين. شايفين؟ بسم الله. بقلبه. هون محل الجنابي هون سميك، بفتحه في ايدي ما في مشكلة، نص ما اقرب عليه. باخذ حشوة المعلقة الكبيرة هيك، معلقة مليانة هيك كتير مليانة يعني بهذا الشكل. هلا بطبقهم على بعض هيك من هون. بحاول هي مو عريضة اضيقها شوي. شايفين؟ باخذها هيك بهذا الشكل، بركبهم على بعض. هلا بضغطها هيك بهذا الشكل. شايفين؟ هاي الصينية باخذها هيك فورا على الصينية بهذا الشكل. هاي الشايبية تشكلت جاهزة. كمان وحدة، اصبعتي بالنص، بسكر هاي على بعض. بعدين بايدي التنتين هيك كفوفي التنتين بضغطن، بعطيها الكبسة عشان تفتح. بفتحها على مهلي 4 فتحات 5 فتحات 6 فتحات ما في مشكلة، بس ما بدي شقشق، ما اضرب بسرعة، شوي شوي. بكبس الجنابي هيك بفتحهم، بعبي حشوة. بالنسبة لفيديو القشطة بدي أتأكد منه عندي، إذا موجود بحمله على الفيس أو على اليوتيوب نشوف، بس إن شاء الله يكون موجود عندي محفوظ. شايفين بهذا الشكل؟ بنحاول قدر الإمكان نساوي شكل دائري، يعني بدها ضغطة من هون بضغطها، بدها من هون بضغطها هيك. شايفين؟ بهذا الشكل. كابر بس شكلت سمنة ببلهم بالسمنة، بدهن وجهن سمنة. شايفين؟ بهذا الشكل. هلا هي جاهزة للفرن.
هسه الفرن مع حميد اشكل الثانية والفرن عندي جاهز. شايفين؟ الله هيك جاهزة للخبيز. درجة حرارة الفرن بالنسبة للبيوت 250 من فوق ومن تحت. 250 من فوق ومن تحت. هي جاهزة. هلا هون حطيت حشوة. أنا بدي أعطيكم هاي الطريقة أسهل لكم. تمسكوا طرف طرف، تاخذوا هذا الطرف هيك. شايفين؟ هيك حطيناه بشكل لف. وبناخذ هذا الطرف لحاله كمان هيك. شايفين؟ صارت من هون عندي رفيعة من هون ومن هون. ضغطة خفيفة. بعدين باخذ هدول بركبهم على بعض وبكبسة هالكبسة صارت جاهزة. هاي الطريقة تشكيل أسهل إلكم. شايفين؟ هيا كابر شايبيات جاهزات وعندي الفرن جاهز. على الفرن أنا بخبز من تحت أول شي. شايفين أنا ليش استعملت هدول الصواني؟ شايفين تفتل عندي هي تفتل بقلب الفرن. فرني عريض. شايفين؟ تفتل فتلة كاملة ما بأثر. لو ما بتفتل كنت استعملت إجباري مدور. هلا انتوا كيف بتشتغلوا على الرف الوسط. درجة حرارة 250. يكون حامي الفرن مظبوط. صينية مدورة. كل 3-4 دقائق تفتلوها فتلة. على 4 فتلات تقريبا بياخذوا وقت تقريبا ربع ساعة. ربع ساعة بياخذوا كلهم لون واحد بيطلعوا ذهب. شايفين عم بياخذوا لون شوي شوي. شايفين هي كانت تحت رفعتها لفوق لأنه عندي الحرارة فوق أعلى من تحت. شايفين أكابر سمنة كثيرة. إذا ما صفيناها فورا يشربوها الشايبيات بصيروا تقال كتير. هلا عالبغل وغلي ها، يعني إذا ما كانت المساكة عندكم سميكة تحرقوا إيديكم انتبهوا. هيا أكابر شايبيات جاهزين. شايفين بهذا الشكل. بسم الله. شايفين شلون مقرمشات من برا طرايا من جوا. بسم الله. رشة القرفة تخلي الريحة تفوح. بسم الله. يعني هلا اذا حكيت كتير بتقولوا شغل محله وعبالغ ومن هالامور، بس المكتوب مبين من عنوانه. يعني شكل الشعيبيه هو بيعطي. شايفين شكله ما احلاه؟ الطعمه ولا اروع من هيك. انا هون في ولايه كوجلي ما اكلت شعيبيه مثل هي صراحه. اليوم اللي بشتغل فيه شعيبيات باكل لي 5-6. هيك تكون خلصت وصفتنا. لا تنسونا من التفاعل على الفيديو، اشتراك في القناة، تابعونا على الفيسبوك. بشوفكم بوصفة جديدة. سلامات.